قصيدة بعنوان الناطق الرسمي، من كلمات الشاعر عبد الرحمن علي الغانمي، أداء المنشد طارق الصبحي. يا العميد احمد عسيري قول وانطق يا العميد، قال والاخبار تاتي بالنصر والحوثمات. يا العميد احمد عسيري قول وانطق يا العميد، قال والاخبار تاتي بالنصر والحوثمات. اعرف ان العلم عندك من وكاتل يا اكيد، والله النصر على المجرم واعوان الطغاة. ما نثق باخبار من هو كاتب اوراق الجريد، والمواقع والمراسل والذي يختب بشات. ثم وصل للصقور الخضر أبيات القصيد، والجنود اللي تدك الأرض وتبيد العصات. يحفظ الله الوطن والبيت والجند الشديد، الذي يفدي بروحه موطني حتى الممات. والله أكبر على العدو والزحف منا له نجيد، نصل الحد ونقمع كبرياء في ثبات. واخذ مني علم ما هو من حداثها وجديد، شعري يصعب على الذي قد كان في اعداد الهوات. سلم رسالة من الشعب السعودي للسعيد، اليمن شعبه وناسه في العيون الساهرات. نحفظ من بعد ربي من عصابة العبيد، التي لران أذنب الوجيه الخاسرات. يا العميد أحمد عسيري عندنا قول فريد، الله أكبر الله أكبر ربنا قضى القضاة. وفي النهاية نقطع الإرسال يا كود الرصيد، ما انتهى لكن حان الضرب هل عندك وصات. في النهاية نقطع الإرسال يا كود الرصيد، ما انتهى لكن حان الضرب هل عندك وصات. ما انتهى لكن حان الضرب هل عندك وصات.